وفي الزمان وميلته لاهل الدير ينفيها، وقصور لجلاف الخلق يستخلف ويبنيها، ولهم بلا رد وبدل ذيك الدير يطيها. بشرها هاي ام العلا وميلهم بميلاته. شوف الزمان وميلته وصوابه صاير هانه، حدر الضلع والوحدة دق ما تنفع العوانه. لا تظن واحد بي نفع بس يحمي بدخانه. شوف الزمان وميلته وها شوفه ايش عد وحسب، بيه تبردق كم كسف لا حسب عده ولا نسب. قالوا لي اليوم الكسب اللي ما كسب ظل ما كسب، ما اريد انا كسب برده، خلي الردي بكسباته. لو اريد كسبات برده هم اقدر انا اكسبها، ما ودنا رجال الصنف كسبات اللي تنسبها. حسبات عندي ويا الدهر كل ما اريد احسبها، يا هات ما يطابق الحسباتي وحسباته. خلي الزمان بصورته وخلي يشني بجيشه، خلي يعتلي غير الوذن وانا اعتلي لك ديشه. خلي يطيش بطيشته لا تعدله من طيشه، ما ينفع الطايش عدل ها خله بطيشاته. صحبان عندي بهالمثل بيهم مجرب هواية، الله اكبر، منهم شفت كل القهر ما حصليت الغاية. عندانا قنذال الزلم تكفيني القبايه، بلي خلني اغط وانبق ولا فضل الرجوم النار. لا تكون النار بلي سنت يا ابو مطشر. شوف الزمان وميلته وشوف ايش عمل بيامه، ياكلها ابو كذمه هني واللي حافي قدامه. المعروف بالكاين تلع الكاين طبق، كانوا يدق دمامه، لا ينعد ولا ينفجد هسه نسوا دقاته. لا ينعد ولا ينفجد هذا الذي ميزومه، هذا الذي حيود الزلم تمشي على خبط جدومه. هدومه عندنا منتظر ونحط علامة هدومه تسوى ألف من هالعرف يضمهم بضباته. لكن شو اسولف لك بعد؟ شدوا على الخر برخت الخر المنطقي، ونصبان سايب بالخلط هم ضل بعد حظ وبخت.